قصر الحير الغربي هو أحد القلاع الصحراوية بالمنطقة السورية الأردنية. تأثر بناؤه بالطراز المعماري البيزنطي، وقد تم اكتشافه بثلاثينيات القرن الماضي من قبل عالم الآثار دانيال شلامبرجر. يقع القصر بوسط طريق دمشق بين حمص وتدمر، وعلى بعد 80 كيلومتر جنوب غرب تدمر. هو قصر توأم لقصر الحير الشرقي، بناه الخليفة الأموي هشام بن عبد الملك عام 108 هجرية. بني القصر من الطوب اللبن والحجر، وغطي بطبقة من الجص، إذ يعتبر الجص بديل رخيص من الناحية الجمالية عن المادة الطبيعية، وقد اعتبر هالشي من أكثر الابتكارات المميزة بالعصر الأموي. صمم القصر على شكل مربع مع جوانب من 71 متر طول، وهو مصمم ببذخ، حيث بيتألف من الداخل من طابقين حول فناء مركزي مع رواق، ويزين من الخارج والداخل منحوتات من الجص والحجر والمنحوت ولوحات جدارية مزخرفة. بيتألف الموقع الصحراوي بالأصل من مجمع فيه قصر وحمام ومباني صناعية لإنتاج زيت الزيتون، كما يوجد داخله سد وقناة مياه جوفية وحديقة وبحيرة وطاحونة، وكذلك حديقة مروية، ومبنى آخر يقترح العلماء أنه ربما كان خان. الصورة هي لواجهة القصر الضخمة اللي تم نقلها بعناية لتصبح مدخل المتحف الوطني بدمشق. الواجهة كانت مغطاة بزخارف جصية تم التنقيب عنها بالموقع بأوائل القرن العشرين، وأعيد بناءها في دمشق. بيعتبر علماء الآثار أنه هالمرأة اللي باللوحة هي إلهة الأم جيا، وهي من الأساطير الرومانية. هاللوحة غطت أرضية قاعة الاستقبال بالقصر، وهي تقدم مثال واضح على أنه بدايات الفن الإسلامي بدأ كاستمرار لعناصر من فترات سابقة كانت شائعة ومعروفة بالمنطقة، ولكنه طبعا تطور ليصبح فنا مميزا. هاللوحات الجدارية وعدد آخر من المنحوتات المجسمة الثلاثية الأبعاد موجودة بالمتحف الوطني بدمشق، وطبعا هي مأخوذة من داخل القصر. تمت ملاحظة الأسرة الأموية لاستخدام الجص المنحوت بهندستها المعمارية، مثل ما عم نشوف هون بهذا الجص المنحوت الموجود خارج بالمنطقة الخارجية للجدران الخارجية للقصر. أمثلة من الجص المنحوت بأوائل القرن الثامن أيضا موجود بآثار أموية أخرى، منها خربة المفجر أو قصر هشام اللي هو حنتكلم عنه بالفيديو القادم.